عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد. لا فونكسيون ريبرودكتريس شي لا فام، الوظيفة التكاثرية عند المرأة. باهي، باش نعملو petite introduction. باهي، la puberté chez la fille commence vers l'âge de 11 ou 12 ans et se manifeste par des modifications organiques et un comportement psychique féminin. Ces manifestations constituent les caractères sexuels secondaires. باهي، les manifestations هذون اللي باش يصيروا هما les caractères constituent les caractères sexuels secondaires de la femme. كما قلنا في اللوم عنا دي كاركتير سكسيال بريمير et دي كاركتير سكسيال سيكوندير كيف هوني. لي كاركتير سكسيال بريمير دو لا فام كيف هما لي تراكتيز جينيتال اللي يتولدوا معاها باش نفرقوا بين الفام واللوم، ولي كاركتير سكسيال سيكوندير هما لي كاركتير اللي نكتسبوهم ابري لا بيبرتي، عمليه البلوغ اللي هي هوني شي لا فام تصير تبدا من لاج دو 11 ou 12 ans. باهي، donc l'apparition les caractères sexuels secondaires هذون يتمثلوا في l'apparition de la pilosité, le développement de sein, l'élargissement des hanches et l'apparition des premières règles. ben. Les premières règles هما العلامة المهمة في les caractères sexuels secondaires هذون. كما كنا تفكروا عند لهم أهم حاجة في لي كاركتير سيكسيوال سكوندير هي عملية ليجاكياسيون دي سبيرم. هوني كيف أهم كاركتير سيكسيوال سكوندير عند الفام لاباريسيون دو بروميير ريغل. باهي، chez la femme normale les règles apparaissent périodiquement tous les 28 en général et durent quelques jours. C'est les cycles menstruels. باهي، لي ريغل هذون اللي يظهروا عند الفام يظهروا ديما كل 28 يوم عند الفام نورمال. باهي، لي ريغل هذون يظهروا دين مانيير سيكليك، شاك سيكل شاك 28 جور يظهر هذون لي ريغل. باهي، واول نهار يبدا فيه لي ريغل هو اول نهار نبداو نحسبوا فيه السيكل مونستريال. كما نشوفوا هوني عنا ان كالندريي. الكالندريي هذا متاع السيكل مونستريال دو 28 جور. باهي، سيكل دو فام نورمال 28 جور، فما اللي عندها 29 جور، فما اللي السيكل متاعها 30 جور. سا ديبون انتي والليتا فيزيولوجيك متاع هيك المراه الحاله متاعها. باهي، دونك اما النورمال ديما 28 جور. باهي، باش نحسب انا السيكل متاعي كيفاه نعرف من البروميير جور دو ريغل جوسكا لو بروميير جور دو ريغل سويفون تاع الشهر اللي بعده. معناها انت باش تحسب قداش السيكل متاعك فيه، اذا 28 ولا 29 ولا 30 اكسيتيرا، نبدا من البروميير جور دو ريغل في الموا هذا جوسكا نوصل للبروميير جور متاع لو ريغل في الموا اللي بعده. باهي، كيما نشوفوا هوني هكا نحسبوا عبارة هذا نقولوا شهر أكتوبر مثلا. هذا البروميير أكتوبر جا لو ريغل، البروميير أكتوبر حتكشي لل 28 أكتوبر، معناها لو ريغل سويفون باش يجي لو 29 أكتوبر. باهي، هكا باش نعرفوا انه السيكل هذا فيه لو 28 جور. باهي، 28 جور هذا يتقسموا، السيكل هذا يتقسم فيه دي فاز كما تشوفوا هوني. الفاز هذه مونسترياسيون، المونسترياسيون هما لي جور دي ريغل. لي جور دو ريغل هذون 7 جور هوني عند الفام هذه. في السيد جور هذون اسمهم لي 7 جور هذون اسمهم مونسترياسيون. باهي، دونك ابري المونسترياسيون باش تصير عملية لوفيلاسيون. لوفيلاسيون هي عملية الإباضة اللي هو الحدث المهم جدا في السيكل كامل، خاطر عملية الإباضة معناها باش نخرجوا لوفوسيت اللي هي الجامات فيمينين. الجامات هذه باش تخرج من لوفير، دونك باش تصير عملية الفيكونداسيون. باهي، دونك كما تشوفوا هوني هذه هكا لوفوسيت باش تخرج لو 14 جور دو سيكل. دونك في الشطر متاع السيكل لو 14 جور تصير عملية الأوفيلاسيون.
باهي كما تشوفوا ديما معروف لو 14 جور دو سيكل تصير عملية الأوفيلاسيون. باهي هذا هكا انتروديكسيون صغيرة، وتنزيدو بعد نفهموا عملية الأوفيلاسيون كيف تصير، ونفهموا هذونا هكا لي سيليل اللي تشوفوا فيهم من الصغيرة هكا وقاعدين يكبروا شنو قاعد يصير بالضبط، تو نفهموها في البارتيات الجايين. هذه جوست انتروديكسيون. باهي تونا تعديل لورغانيزاسيون دو لاباري ريبرودكتور دو لا فام. باهي كيما عند اليوم عندنا دو في دو فاس و في دو بروفيل، كيما تشوفوا هوني كيف عندنا في دو فاس و في دو بروفيل. اما باش نفهموا الشيما بالباهي لازمنا نمشيو ديما للفي دو فاس. باهي اول حاجه نبداو بها الشيما نتاعنا كيما عند اليوم هما لي غوناد اللي يصنعونا لي غاميت. باهي كيما عند اليوم شكون اللي يصنعنا لي سبرماتوزويد؟ هما لي تيستيكول. هوني عند الفام اللي يصنعوا لي زوفوسيت هما لي زوفير. باهي المبيض هو اللي باش يصنع لي زوفوسيت البويضات. دونك نبداو الشيما نتاعنا بالغوناد. الغوناد هي لوفير، هي لوفير كيما تشوفوا هوني. باهي لوفير هوني يصنع لي زوفوسيت، وقت اللي يصنع لوفوسيت بار سيكل ان سول اوفوسيت بار سيكل باش يصير؟ باش يخرجها لبرا. كي باش يخرجها باش تعرضها الكماشة هذه، نقولها كل كماشة هي خاطرها ريتوها جاية هكا فوق لوفير اللي هي اسمها بافيون. البافيون هيك هي اللي باش تلقط لوفوسيت دوب ما تخرج من لوفير. باهي دونك بعد ما تخرج لوفوسيت من لوفير تقعد هوني تستنى في سبرماتوزويد. باهي باش تستنى سبرماتوزويد لين يجيها. باهي il suffit جا عمك سبرماتوزويد وصارت عملية الفيكونداسيون هيكي لوفوسيتا باش تمشي في الترامب كيما نشوفوا. هذا الترامب دو فالوب باش تمشي فيه حتى كشي لين توصل وين؟ توصل للليتوريس. ليتوريس هو الرحم. باهي ليتوريس هذا باش تصير عملية هوني هكا نيداسيون بعد نقراوها ما نسبقكمش. فايدة البيبي باش يعشش هوني. بينما اذا ما صارتش فيكونداسيون عم تلقاهم ما دخلش سبرماتوزويد هيكي الاوفوسيتا هيكي باش تموت وتتعدى هكا تجي هوني في الليتوريس كالعادة وتخرج تعدى بالكول دو ليتوريس هذا عنق الرحم وتخرج في الفاجان وتخرج ان ليكيد بلون. دونك il n'y a pas de fécondation تموت على روحها اللوفوسيت. باهي دونك اللوفوسيت هوني في كلتا الحالتين مش في كلتا الحالتين تخرج اذا ما صارتش فيكونداسيون كما قلنا تخرج ان ليكيد بلون، واذا صارت فيكونداسيون يولي ان بيبي ويعمل النيداسيون نتاعو في الايتوريس. دونك راه الفهم ديما كومبليكي على. دونك هوني هكا باش نشوفوا التابلو كالعاده لي زورغان نون اي نومبر اي لي رول. باهي لورغان نتاعنا عندنا لي غوناد هما لي دو زوفير. الرول نتاعهم برودكسيون دي غاميت يصنعوا لي غاميت اي دي زورمون تعرفوا عليهم تصنع دي زورمون حتى هي لي غوناد هذا. باهي لي فوا جينيتال عندنا دو بافيون هما هيكم الكماشة اللي تلقط اللوفوسيت اول ما تخرج او كريسبسيون دي غاميت ايمي بار لي زوفير. باهي وعندنا لي دو ترومب conduisent des gamètes vers l'utérus أو تعدي لك الجاميت تعدي الجاميت لليتوريس. والسياج دو لا فيكونداسيون قلت لكم ديجا اذا صارت فيكونداسيون تصير في الترامب خاطر اللوفوسيت تقعد تستنى سبرماتوزويد في الترامب. ان ليتوريس يعمل هو الليو دو نيداسيون الى غروسيس كما قلت لكم. ليتوريس يعمل عمل اذا صارت الفيكونداسيون تصير عمليه التعشيش اللي هي النيداسيون، والغروسيس يصير وين؟ في الليتوريس اللي هو رحم. اورغان دو كوبيلاسيون. l'organe de copulation عندنا الفاجان. Le vagin assure l'accouplement pour transférer les spermes dans la voie génitale féminine. عندنا le vulve هذا. le vulve هذا هو ensemble des organes génitaux externes الموجودين البرا معناها مش في الداخل مش في وسط اليوتيريس وكل هوني هذونا externe البرا. هما 4 levers 1 clitoris
وان اوريفيس جينيتال. هذا هكا يعمل بروتكسيون، ولي دو هذا il favorise l'accouplement.